بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي طلاب تانية بكالوريا مسار الهندسة لغات في جميع انحاء جمهورية مصر العربية. اهلا بيك يا قلبي في المحاضرة الرابعة بارت 1. لو انت ما تعرفنيش واول مرة تشوفني فانا اخوك المهندس كمال المراكبي، وده الكورس التأسيسي لمادة البروجرامينج. نزل منه 3 محاضرات ودي الرابعة الجزء الاولاني، والجزء الثاني هيكون على المنصة. فحضرتك لو مش مسجل على المنصة لازم تخش تسجل على المنصة وتشترك في الكورس التأسيسي المجاني تماما. ولو ما تعرفش ان احنا بعد ما نخلص الكورس التأسيسي هنعمل امتحان شامل وهتكون جايزته لابتوب، فعايزينك تنضم لينا. وما تنساش تشترك على قناة اليوتيوب وتعمل لنا فولو على بيج الفيسبوك وتعمل لنا فولو على الانستجرام وتعمل لنا فولو على التيك توك. ويلا عشان ما اطولش عليك كتير نبدأ في المحاضرة. وطبعا زي ما متعودين قبل ما بنبدأ اي محاضرة هنشوف احنا النهاردة هنذاكر ايه مع بعض، علشان بعد ما تخلص المحاضرة تجيب البورد ديت وترد على نفسك في دماغك. ولو سألت نفسك مثلا أول حاجة هناخدها هي النوميريكال كالكوليشنز، هناخد فيها درسين. هو أول درس اسمه الباينري اديشن وتاني درس اسمه الباينري سبتراكشن. حلو الكلام؟ حلو الكلام. وبعد كده هنخش على الهكساديسيمال. فصلى على سيدنا النبي بقى ويلا نبدأ. أول حاجة نخش عليها هي الباينري اديشن. ايه الباينري اديشن ده؟ تعالى افكرك اصلا. هو الباينري ده هندسه كان عباره عن ايه؟ قال لك ان الباينري دوت هو عباره عن الزيرو والون، يعني هو جواه ارقام زيرو وون فقط. طيب لو انا قلت لك عايز اعمل عمليه اديشن جوه الباينري واجمع رقمين، هل هينفع يديني حاجه غير الزيرو والون؟ وربنا ابدا. ليه؟ عشان هو اصلا مجموعه ارقام جواها ايه؟ زيرو وواحد بس. طب تعالى نعرف الرولز بقى النهارده. قال لك ان الزيرو بلس الزيرو ايكوال زيرو. حلو الكلام؟ حلو الكلام. والزيرو بلس ال1 ايكوال 1، وال1 بلس الزيرو ايكوال 1، لكن ال1 بلس ال1 ايكوال 0 0 وال1 كاري. ال1 كاري يعني ايه يا هندسه؟ افهمك يا اتقل عليا. اتقل. ايه ده هندسه؟ انت بتقولي 1 بلس 1 ايكوال 0 والكاري 1؟ مش فاهم حاجه. تعالى افهمك. هندسه انا متربي من وانا صغير، بالله عليك ما تلخبطنيش دماغي. انا متربي من وانا صغير 1 زائد 1 ب2. ايه اللي انت بتقوله ده؟ تعالى في الديسمال 1 بلس 1 ايكوال 2، ده في الديسمال. طيب في السيشن اللي فاتت بقى خدنا ان احنا ازاي نحول من ديسمال تو باينري. لو انت راجل بقى، لو انت راجل ولو انت راجله حولي لي الاثنين للباينري. لو انا راجله بس انا مش راجله، يلا خليكي راجله بقى وحولي. ماشي يا هندسه، انت كنت بتقول نكتب البيز الاول اللي هو الاثنين 2 2 2 ونحط الباور 0 1 2 3. حلو، ندخلهم على الآلة يبقى 1 2 4 8. بعد كده قلت لنا هندسه بعد ما توصلوا للمرحله ديت هاتوا لي مجموعه ارقام يدينا مجموع الرقم اللي عايزين نحوله. يعني ايه؟ يعني انا عايز احول الاثنين. ايه مجموعه ارقام تحول لي الاثنين؟ الاثنين موجوده اهي. فانا هندسه انت قلت لي السيشن اللي فاتت ان انا هختاره هحط تحته 1. انا هختار الاثنين هحط تحته 1. كده انا جبت العدد اللي انا عايز احوله يا هندسه. طب واللي ما اخترتوش بقى ياض هتحط تحته ايه؟ هندسه هحط تحته 0. مش انت قلت لي كده؟ صح. يبقى احنا حولنا رقم 2 بقى شكله عامل كده اهو. ممكن اسالك سؤال؟ هو الصفر على الشمال ليه لازمه؟ لو مسحته ملوش لازمه. حلو. يبقى الرقم اللي هو 2 في الباينري شكله عامل ازاي؟ شكله عامل كده اهو يا هندسه، اللي هو ده يا ابن اللعيبه. هندسه انت عايز تقول لي ان 1 بلس 1 في الباينري ب2 بس بشكله في الباينري؟
حلو حلو. طيب تعالى ناخد شويه اسئله، وشويه الاسئله دول هيعلمونا احنا هنستفاد من الكلام ده بايه وهنحل بيه ازاي. يلا بينا. اول سؤال معانا بيجيبوا لنا جنب بعض كده اهو، انا بحطهم له فوق بعض، هو بيجيبهم لنا جنب بعض، انا احطهم له فوق بعض، هو يجيبهم لنا جنب بعض، انا احطهم له فوق بعض. باخد الرقم احطه فوق والرقم اللي جنبه احطه تحت، ومتعود اجمع رقمين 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 رقمين. متعود اجمع كام رقم؟ رقمين رقمين. ايوه كده. مش عايز اقرب بس عشان الحمد لله يعني الحمد لله. يلا مش عايز يلا نجمع. 1 بلس 0 في الرولز 1 بلس 0 بكام؟ ب1. حلو اهو. بص بقى وركز معايا، انا عايز احل بلون تاني. ايوه بص بقى وركز معايا. 1 بلس 1 بكام يا هندسه؟ ب0 وكاري 1. 1 بلس 1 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 ب0 وهنكاري ال1. حلو قوي قوي قوي. هندسه يعني 1 زائد 1 بصفر، بس انت كنت كاتب لي هنا 10. ايه 10 دي؟ ايه 10 دي؟ ما تقولش 10 دي تاني. ب0 وكاري 1. كاري 1 اهو. يعني ايه كاري 1؟ الواحد اللي بيتبقى بيبقى معايا كاري في الخانه اللي بعده. اصبح الخانه اللي بعده بقى فيها كام رقم؟ 3. وانا بحل المساله من اولها متعود اجمع كام رقم؟ رقمين. لما الاقيهم 3 امسك الاستيكه. لما الاقيهم 3 اعمل ايه يا حبيبي؟ امسك الاستيكه. اخد رقمين رقمين. يعني 1 بلس 0 بكام؟ ب1 يا هندسه. يبقى همسح الاثنين وهكتب 1. يلا بينا تاني بقى. 1 بلس 1 بكام؟ هندسه ب0 وكاري 1. ب0 وكام؟ وكاري 1 اهو. ب0 وبنكاري 1. طب يلا رد عليا يا خانه فيها 3 ارقام. اعمل ايه؟ امسك الاستيك. اعمل ايه؟ امسك الاستيك. 1 بلس 0 بكام؟ ب1 يا هندسه. امسحه واحط له 1. يلا 1 بلس 1 ايكوال كام؟ هندسه 0 وكاري 1. ماشي يا عم، بس مفيش رقم تاني يا هندسه. يا عم اكتب بس 0 وكاري 1 اهو فوق عادي. تحته حاجه؟ مفيش تحته حاجه. يعمل ايه؟ ينزل اهو. يبقى الرقم خلص والمساله خلصت. بس كده. طب هندسه انا المساله يعني فهمتها نص نص او ممكن لسه هندسه عايز اركزها اكتر. يا ابني يلا معانا مسالتين. يلا هو جايبهم لي جنب بعض، انا هحطهم له فوق بعض. يلا بينا. ادي اول مساله 1 1 0 0. يلا بينا. الرقم الثاني 0 1 1 0. يلا بينا نجمع. يلا 0 بلس 0 0. 0 بلس 1 1. 1 بلس 1 0 وكاري الايه؟ ال1. 0 وكاري الايه؟ ال1. يلا 1 بلس 1 0 ونكاري ال1. ايه ده؟ هندسه 3 ارقام في خانه. نعمل ايه؟ نمسك الاستيكه. نعمل ايه؟ نمسك الاستيكه. 1 بلس 1 0 وكاري 1 يا هندسه. نمسحهم ونكتب 0 ونكاري ال1 عادي في الخانه اللي جنبه. 0 بلس 0 0. حلو. ال1 تحته حاجه؟ لا ينزل. كده خلصت المساله. هندسه المساله الثالثه. لا دي حلها انت بقى. يلا وقف الفيديو وحلها. حلو. ولما تحلها انزل اكتب الناتج كده في الكومنتس. طيب انا هعتبرك ان انت حلتها وهخش احلها دلوقتي. اتكلم معايا بالله عليك. لا تتكلم معايا بالله عليك. لا تتكلم معايا. هو جايبهم لي جنب بعض، انا احطهم له فوق بعض. يلا بينا. ماشي. 0 0 1 1. يلا 0 بلس 1 نجيب لون تاني. 0 بلس 1 1. 1 بلس 1
0 كاري 1. خانة فيها 3 أرقام، أعمل إيه؟ أمسك الأستيكة 1 بلس 1 0 كاري 1، يبقى 0 كاري 1. نرجع تاني 0 بلس 0 0. خانة فيها 3 أرقام، أعمل إيه؟ أمسك الأستيكة 1 بلس 1 0 وكاري 1، 0 وكاري 1. 0 بلس 0 0. ال1 تحته حاجة؟ لا، ينزل. خلصت. لو عملتها كده سقف لنفسك، سقف لنفسك بصوت عالي أوي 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 أوي. حلو. يا رب تكون اتفهمت، عشان هنخش على حاجة جديدة. وصلي على سيدنا النبي. أول حاجة هناخدها وهي الرولز بتاعته. حلو. 0 ماينس 0 ايكوال 0 عادي. 1 ماينس 0 ايكوال 1 عادي. 1 ماينس 1 ايكوال 0 عادي. 0 ماينس 1، واحد يطلع يقول لي نيجاتيف 1. نيجاتيف 1 ولا هو احنا عندنا في الباينري سيستم حاجة اسمها نيجاتيف؟ ده احنا ما عندناش غير الزيرو والوان، يبقى الناتج هيكون يا زيرو يا وان. صح ولا ايه؟ صح. تعالى كده تخيل معايا وانت في جريد 2 او جريد 1 والميس داخله عليك وبتعلمك السبتراكشن زمان، وقالت لك الرقم ده حله، كنت بتعمل ايه؟ وبتحل المسألة دي ازاي؟ صلي على النبي. كانت تيجي تقول لك y minus 9 ما ينفعش، فاحنا كده هنعمل عملية البورو. نعمل عملية الايه؟ البورو. نعمل عملية ايه؟ البورو. يعني استلف، يعني اخبط على اللي جنبي واخد منه كام؟ 1. صح؟ طب 3 لو خدت منه 1 هيبقى كام؟ هيبقى 2. طب الواحد هيبقى كام؟ كان في ناس مبصمجاها تقول لك حط الواحد جنب الرقم، فبقى ب 11 بقى ب 11. يعني انا عايز اسالك سؤال، الواحد زاد بمقدار قد ايه؟ زاد بمقدار 10. صح. يبقى الواحد اللي استلفناه من هنا راح بكام؟ راح ب 10. صح. اولا انا عايز اتكلم على العمليه دي. العمليه دي اسمها عمليه بورو. حلو الكلام؟ حلو الكلام. طيب هل يا هندسه انت عايز تكلمني في كده يبقى هنا في عمليه بورو؟ فعلا هنا في عمليه بورو. يبقى الناتج هيكون 1 وبورو 1. يعني ايه يا هندسه؟ واحنا بنحل هنعرف. صلي على سيدنا النبي عشان نخش نحل. يلا بينا. معانا 3 مسائل اهو، نفس الطريقه اللي كنا بنعمل بيها اديشن هي نعمل فيها سبتراكشن. صلي على سيدنا النبي. هو هيجيبهم لي جنب بعض، انا اجيبهم له فوق بعض. يلا بينا. هو يجيبهم لي جنب بعض، انا اجيبهم له فوق بعض. يلا بينا. يلا بينا. 0 1 1 0. اوكي. يلا بينا نمسك رقم كده ونطرح. نجيب لون تاني. 0 ماينس 0 بكام؟ 0 هندسه. 1 ماينس 1 بكام يا؟ ب 0 هندسه. 0 ماينس 1 ينفع؟ تقول لي لا. ليه؟ مش انا لسه قايل لك في الحته ديت انها ما ينفعش اطرح رقم صغير ناقص رقم كبير؟ صح؟ حلو. يبقى هنا ينفع الزيرو ماينس ال1؟ ما ينفعش. ينفع الزيرو ماينس ال1؟ ما ينفعش. اعمل ايه؟ ترد عليا تقول لي استلف. يبقى اول سؤال هسأله لك 0 ماينس 1 ينفع؟ ترد عليا تقول لي لا يا هندسه. طب انا ارد عليك واقول لك بص غلبان ازاي؟ غلبان. طيب اعمل ايه؟ تقول لي نبورو يا هندسه، نبورو نستلف. يلا. هو ال1 ده هاخده منه، فال1 بقى ايه؟ 0. عارف ال1 راح بكام؟ راح ب2. حد يرد عليه يقول لي هندسه انت لسه قايل لي ان السلف زمان كان بيروح ب10. ايوه ده في الديسمال. البيز بتاعه كام؟ البيز بتاعه 10. طب انا دلوقتي بعمل سبتراكشن في الباينري.
سبتراكشن ان باينري، يبقى البيز بتاع الباينري كام؟ البيز بتاعه 2. يبقى انا عايزه يروح ب2. انا عايزه يروح ب2. انا عايزه يروح ب2. عارف انك هتشوفها في حتة تانية ب1 و0. انا عارف، بس عايزه يروح بكام؟ ب2. طب ليه؟ عشان انت تحل صح. يبقى البرو راح بكام؟ ب2. العب معايا بقى. يبقى الزيرو دي ما بقتش ب0، بقت ب2. 2 ماينس 1 كام يوم؟ 1. 0 ماينس 0 بكام يوم؟ ب0. بالله عليك لو فهمتها تقول الحمد لله وتنزل تدعينا في الكومنتات. طب لو ما فهمتهاش هحل مسألة تانية. يلا بينا نمسح المسألة المعفنة دي خالص. اهو مسألة رقم 2. 1 0 1 1 ماينس 0 1 0 1 0 1 0 1. خلي كل الأرقام جنب تحت بعضها، يعني كل رقم تحت بعضه كده. حلو، نظمها تعرف تحلها. طب هنا بقى لو فهمتها رد عليا. هتقول لي هندسه وانت هتسمعني؟ يا عم اسمعك، انا احس بيك، اسمعك بس رد عليا، اتكلم معايا. صلي على النبي. 1 ماينس 1 في واد جامد بيقول لي بزيرو هندسه، جامد يوم. طب يلا نجيب لون تاني بس. 1 ماينس 0 ب1 يا هندسه. طب 0 ماينس 1 ينفع؟ ترد عليا تقول لي ايه؟ لا. 0 ماينس 1 ينفع؟ ترد عليا تقول لي ايه؟ لا. طب اعمل ايه؟ نبره يا هندسه، يلا نبره. يلا بينا. ال1 هناخده منه، فال1 هيبقى كام؟ هيبقى 0. طب ال1 هيروح بكام؟ ب2. يبقى الزيرو بقت بكام؟ ب2. 2 ماينس 1 كام يا؟ ب1. 0 ماينس 0 ب0. بالله عليك لو فهمتها لا تخرج قبل ان تقول الحمد لله. يلا بينا. صلي على سيدنا النبي. اتمنى ان انت تكون لحد هنا فاهم معايا الكلام ده. صدقني صدقني انت ما تعرفش بيعمل ايه للناس بالنسبه لكليه حاسبات ومعلومات او اي حد في كمبيوتر ساينس. صدقني الكلام ده بالنسبه له صعب. يعني وانا طالب لما كنت بسمع الكلام دوت من الدكاتره بتوعنا كنت بحس ان في صعوبه جامده جدا. كنت بعمل ايه؟ والله كنت بفتح اليوتيوب واشوف لو في حد فاهم منه. فعلا كنت بلاقي شباب كده معيدين بيشرحوا بطريقه شيك وحلوه وجميله جدا. وكنت بتفرج على الهنود. حلو، الهنود يعني اكتر ناس في مجال البروجرامينج بتشرح على اليوتيوب هم الهنود. حلو الكلام؟ حلو. فانا بقى كنت اجيب كده الشرح دوت واقعد اتفرج عليه، وفي الاخر اطلع بدماغ انا وفكر انا طريقه شرح معينه واقعد اشرحها لزمايلي. فكانوا يحبوا طريقه شرحي قوي. يعني الحمد لله يعني شرحنا دوت مش بادئينه من البكالوريا، يعني من قبل البكالوريا وانا الحمد لله كنت بشرح الحمد لله لطلبه الجامعات. فكنت بشرح بنفس الطريقه دي. حلو. فصدقني والله يا ابني ان في ناس بتقابل فيها صعوبه في الجامعات اللي انت فاهمه ده. لو ليك اخ او اخت في كليه حاسبات ومعلومات او اي حد قريبك، هات الكلام ده واعرضه عليه، قول له انت خدته ولا لا. لو قال لك لا او انا كداب يا عم. بس اساله لما يعدي سنه اولى، يكون في ثانيه مثلا، يكون في ثانيه حاسبات، قول له انت عديت على الباينري سيستم وعلى الهكسا وعلى الكلام ده، وعديت على الجمع ما بينهم، السبتراكشن الطرح ما بينهم، والاديشن الجمع ما بينهم ولا لا. واساله يا عم لو انا شايفني بكذب عليك. حلو حلو ماشي. احنا حلينا المساله الثانيه وحلينا المساله الاولى. وقف بقى الفيديو وحل المساله الثالثه لوحدك. لو حليتها صح سقف لنفسك، وقف الفيديو. انا هعتبرك وقفت الفيديو، حلها معايا بقى. لو حليتها صح اكد لي، واللي اكد لي انك تتكلم معايا. هو انت تسمعني يا هندسه؟ يا عم والله احس بيك، سمع كده وعلي صوتك وحسس اللي في البيت ان انت هتبقى احسن مهندس في الدنيا. انت تقدر. صلي على النبي. يلا. هو يجيبهم لي جنب بعض انا احطهم له فوق بعض، هو يجيبهم لي جنب بعض انا احطهم له فوق بعض. يلا. 1 1 0 1 ماينس 1 0 1 0. يلا بينا لون تاني. 1 ماينس 0 1 0 ماينس 1 كام يوم؟ ينفع؟ ما ينفعش. اعمل ايه؟ استلف. اعمل ايه؟ استلف. ال1 استلفته برو راح ب2 ودي بقت ب0. حلو.
حلو. يبقى 2 ماينس 1 كام؟ 1. 0 ماينس 0 0. 1 ماينس 1 0. كده حليت المسألة. طب بقول لك ايه؟ في عيل ممكن يجي يقول لي هندسة أكد لي إن الكلام ده صح. وحد يجي يقول لي هنا في الجامعة هندسة أكد لي إن الكلام ده صح. تعالى أثبت لك السبتراكشن الأول. بص يا صاحبي، إحنا عشان نعرف إحنا ماشيين صح ولا لأ لازم نحول من الباينري تو ديسيمال. ليه؟ أنا لو قلت لك الرقم ده في الأرقام بتاعتنا إيه هتعرف ترد عليا؟ تقول لي لأ، تقول لي حولها الأول، صح؟ طب يلا. تعال نمسك مثلا الرقم ده وده ونحولهم للغه اللي بنفهمها. حلو، اللي هي الديسمال. ماشي اهو، عشان احوله اكتبه واكتب تحتيه الاربع ارقام بتوعنا. في حد بيرد عليا 1 2 4 8 فعلا، اللي هو البيز، ولما نحط الباور اللي هو البيز 2 2 2 2، ولما نحط الباور اللي هو ده ونحط الباور 0 1 2 3. لو كتبت الكلام ده على الاله هيطلع لك الاربع ارقام دول، بس بدل ما انا اكتبهم واطلعهم على الاله انا بكتبهم على طول. لا 1 2 4 8 1 2 4 8. حلو الكلام، حلو الكلام. ماشي، ركز مع اخوك بقى. اللي معاها 1 معانا، اللي معاها 0 مش معانا، اللي معاها 1 معانا، اللي معاها 1 معانا. 1 و8 كام؟ 9. 9 و4 13. حلو قوي. يبقى الرقم ده ب 13. تعال نشوف ده 0 1 0 1. يا رب تكون فاهم مننا حاجه يا رب. 1 2 4 8. انا دلوقتي بحوله لايه؟ للديسمال عشان افهم الرقم ده ايه واتاكد ان اللي بعمله ده صح. يلا، اللي معاه 0 مش معانا، اللي معاه 1 معانا، اللي معاه 0 مش معانا، اللي معاه 1 معانا. 8 2 كام؟ 10 الديسمال. طيب هو بيقول لك 13 اللي هو 13 ماينس 10 اللي هو 13 ناقص 10. المفروض يبقى كام؟ 3. يعني المفروض الرقم ده يطلع بكام؟ 3. تعال نحوله. 1 2 4 8. اللي معاه 1 معانا، اللي معاه 1 معانا، اللي معاه 0 مش معانا، اللي معاه 8 مش معانا. 1 و 2 كام؟ اجمعهم 3. اذا ايه ده هندسه؟ ده فعلا الرقم ده اللي هو 13 ناقص 10. 13 ناقص 10 كام؟ 3. ايه ده هندسه؟ ده احنا ماشيين صح. يا ده امال ايه؟ انت فاكر ان انا اعلمك غلط؟ تعالى نتاكد في المساله دي. المساله دي يا باشا كانت انهي مساله؟ مثلا يا عم اقول لك انهي مساله دي. مساله رقم 3 اهي. تعالى ناخد مساله رقم 3 ونحولها ونشوف بقى ما نحولها هتطلع بالرقم ده ولا لا. يلا بينا يلا بينا. تعالى ناخد الرقم اللي على الشمال الاول. يلا بقى، عايز حد جامد يرد عليا. الاربع ارقام 1 2 4 8 يا هندسه. جدع يا اللي معاه 0 مش معانا يا هندسه، واللي معاه 1 معانا يا هندسه، واللي معاه 1 معانا يا هندسه، واللي معاه 1 معانا. واللي معانا بنعمل ايه؟ بنجمعه. اللي معانا بنعمل ايه؟ بنجمعه. يلا 14. حلو قوي. المفروض 14 بلس، يلا حول ده. اتكلم معايا. 1 2 8. اللي معاه 0 مش معانا، واللي معاه 0 مش معانا، اللي معاه 1 معانا، واللي معاه 1 معانا. 1 و2 كام يوم؟ 3. طيب المفروض ان انا لما اخلص الكلام ده 14 زائد 3 بيساوي كام؟ 17. يعني المفروض ان الرقم ده يطلع بكام؟ يطلع ب 17. انا بقى نحول الرقم ده، بس هنا في حاجه غريبه. هندسه انا متعود ان انا احول 4 ارقام، دول 5. يا دي عبيط، هي والله. بنكتب الاربع ارقام بتوعنا. بص 1 و2 و4 و8. وبعدين يا هندسه ياض ما انا كل مره بدبلر. الواحد بقى ال2، ال2 اتدبلر بقى ل4، وال4 اتدبلرت بقت ل8. ال8 هتتدبلر لكام؟ 16. عذرا. طب هندسه انا مش فاهم الحته دي، معلش فهمها لي. تعالى اقول لك. مش انا كنت بقول 2 البيز 2 2 2 على قد ال4 بيتس بتوعي، بس هنا عندي 5
عندي 5 بيتس. حلو، هزود 2 كمان عادي. مش انا كنت ببتدي القص، كنت بحط الباور ببتدي من كام؟ الباور ابتدي من 0 1 2 3 4 عادي، وممكن يبقى 2 باور 5 2 باور 6 2 باور 7 عادي جدا الى ما لا نهايه. يعني لو معايا بيتس تاني كتير هفضل احط 2 2 2 2 وازود في الباور عادي، هي قاعده. حلو الكلام؟ حلو. طيب اكتب الكلام ده على الآلة، هيطلع لك 1 2 4 8 16 اللي هو ده. طب انا هعمل ايه هنا؟ فاكر كنا بنحول ازاي؟ ده احنا لسه محولين حتى، عيب قول لي فاكر. اللي معاه 1 معانا، واللي معاه 0 مش معانا، اللي معاه 0 مش معانا، اللي معاه 0 مش معانا، واللي معاه 1 معانا. 16 1 كام يوم؟ 17. ايه ده؟ ده هو يا معلم، كده انا بحل صح. فهمتها؟ صلي على سيدنا النبي. والهكساديسمال وانا عارف ومتاكد انه مش غريب عليك. ليه؟ عشان اتكلمنا فيه السيشن اللي فاتت، ولو ما شفتهاش روح شوفها. صلي على النبي. دلوقتي يا صاحبي الهكساديسمال ده تعالى افكرك كان بيستخدم ايه؟ قال لك ده يوزنج نمبرز اند ليترز. حلو، من نمبرز فروم 0 to 9، الليترز فروم A to F. مش فاهم يا هندسه معلش، انا بيني وبينك السيشن اللي فاتت دي ما ذاكرتهاش قوي. فاكد عليا. تعالى بيستخدم في النمبرز ده جواه نمبرز 0 to 9. يعني ايه؟ جواه 0، تعال نجيب لون تاني، 0 و1 و2 و3 و4 و5 و6 و7 و8 و9. حلو. وجواه ده النمبرز، الليترز بقى جواه A B C D E F. مش فاهم بقى هندسه ليه في ليترز، يعني ليه في حروف؟ يعني هو ده عباره عن ايه الهكساديسمال ده؟ مش فاهم. بص يا صاحبي تعالى كده، نمبر 10 احنا في الطبيعي في الديسمال بنكتبه ازاي؟ كده 11 كده. ده في الديسمال. طب بص بقى في الهكسا، في الديسمال ال10 بتتكتب كده، في الهكسا مفيش حاجه اسمها 10. 10 equal A. مفيش حاجه اسمها 11. 11 equal B. مفيش حاجه اسمها 12 equal C. يبقى تعالى بقى نكتبهم هنا. ال A equal 10، ال B equal 11، ال C equal 12، ال D equal 13، ال E equal 14، ال F equal 15. اوكي حلو قوي الكلام ده هندسه. يعني افهم من كده ايه؟ افهم من كده لو انت قلت بالديسمال 13 يبقى تقولها هنا كام؟ دي. لو قلت 11 في الديسمال يبقى في الهكسا هتقولها ايه؟ في. طب الحاجات دي حفظ يا هندسه؟ يا عمي لا مش حفظ. ايه اللي حفظ وقله الادب دي؟ احنا بنحفظ؟ احنا ما بنحفظش، احنا بنفهم. حلو الكلام؟ حلو. يبقى الهكس ديسمال هو بيتكون من حاجتين، نمبرز وليترز. النمبرز فروم 9، قصدي انا اسف فروم 0 to 9، وفي الليترز فروم A to F. حلو قوي. احنا ما بنحفظش. طيب اول مساله ممكن تجي لك على الكلام دوت في الامتحان الشامل باذن الله اللي هيكون عليه لابتوب. حلو. وهي دي المسائل اللي هتقيس قدرتك وسرعتك. ما انا هختار اعلى واحد اعلى درجه باسرع واحد، اعلى واحد واسرع واحد. طيب وعلى فكره باذن الله انا عامل مسابقه للغات لوحدهم، يعني اللي كنتوا لوحدهم، ومسابقه للعربي لوحدهم. يعني حضرتك لوحدك لابتوب، واحد هيطلع من طلاب اللغات وواحد هيطلع من طلاب العربي. حلو الكلام؟ لابين، انا مطلع لابين، واحد للطلبه بتاعت اللغات وواحد للطلبه بتاعت العربي. حلو الكلام؟ حلو. طيب انا بقى افهم من كده يا هندسه، افهم ان انت لازم تبقى سريع وتحل صح، والحاجات دي تلخبط. انا عارف انها تلخبط. انا بقى عايز الطالب اللي مش هيتلخبط. ليه؟ عشان هديله اللابتوب بقى كده وهفضل متابعه طول السنه. يلا يا قلبي، جبت كام في امتحان الشهر الاول؟ يلا يا قلبي،
جبت كام في امتحان الشهر الثاني؟ يلا يا قلبي. جبت كام في امتحان الشهر الثالث؟ يلا يا قلبي. طلعت الاول على الجمهوريه ولا لسه؟ هفضل اكلمه بنفسي، متابعه، ده حبيبي، ده هو ده اللي اتعب عشانه. ما دام بيتعب عشاني، الراجل الحمد لله بيذاكر اللي انا بقوله من الكورس التاسيسي وهيكمل على هذا المنوال. لازم ليه ما تابعوش؟ واحد شاطر، ليه ما تابعوش بنفسي؟ ليه ما اكلموش كل شويه واطمن عليه؟ ليه؟ حتى لو في اسوان، بص عند القاهره، حتى لو في اسوان هتابعه، بص والله العظيم وهسافر له مخصوص لو هو مجتهد، لو طالب مجتهد، فاهم؟ يعني لو طالب واحد مجتهد. انا بقى احب ان اخواتي كلهم يبقوا مجتهدين. طب انا بعمل كده ليه؟ لما اخلق روح تنافسيه بينكم وبين بعضيكم، كله بيذاكر وكله هيجيب اخر. يعني في مسابقه انا هقولها في اخر السيشن، حلو الكلام، لازم تشترك فيها، لازم ان شاء الله يعني تشترك فيها. ليه ما تشتركش فيها؟ يلا بينا. لما يجي لك مساله زي ديت، اول حاجه هو بتبقى 8 بت. يعني ايه بت هندسه؟ بص يا هندسه، دي بت ودي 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 بت، كده اسمهم كلهم 8 بت. حلو الكلام؟ حلو الكلام. طيب انت عايز تفهمني ايه؟ عايز اقول لك ان عشان تحول from binary to hexa، يعني هو انا السؤال بيقول لك ايه؟ from binary to hexa، حول يا باشا، ده رقم باينري حوله لهكسا. ماشي، بعدي على خطوات، على ستيبس. اول ستيب عندنا، اول ستيب بفصل. ازاي بفصل؟ مش هم 8 بيتس، انا بجيب 4 بيتس لوحدهم و4 بيتس لوحدهم. يعني ال4 بيتس دول اهو 0 1 0 1، وهنا 1 0 0 1. بعد كده تاني حاجة أو ستيب رقم 2 تو ديسمال، حول للديسمال. طيب أنا عشان أحول من باينري تو ديسمال كنت بعمل إيه؟ كنت بكتب 4 أرقام 1 و 2 و 4 و 8، صح؟ يلا 1 2 4 8. يا رب ألاقي حد فاكر 1 2 4 8، يا رب ألاقي حد فاكر. إيه اللي معاه زيرو؟ عيل شاطر وبنت شاطرة أهو تقول مش معانا، واللي معاه 1 معانا، واللي معاه 0 مش معانا، واللي معاه 1 معانا. اللي معانا بنعمل ايه؟ بنجمع 8 و2 2. حلو، يبقى الرقم ده ب 10. طب تعالى نشوف ده. اللي معاه 1 معانا، واللي معاه 0 مش معانا، واللي معاه 0 مش معانا، واللي معاه 1 معانا. 8 و1 9. تالت ستيب تبيني وينكم بقى كده، بس اللي هو عايزها. ما هي ستيبس دي بتاعت اخوك، ها؟ بتاعت مين؟ اخوك. حلو، اللي هو عايزها يعني ايه؟ يعني اروح اشوف السؤال هو عايز ايه؟ تو هيكسا؟ اوكي، يلا حول الهيكسا. حول ازاي الهيكسا هندسه؟ ما انا هعلمك اهو. مش انا قلت لك ان في الهيكسا ديسمال في نمبرز وفي ليترز؟ from 0 to 9 يكتب نمبر عادي. طب والليتر from A to F اللي هو from 10 to 50. حلو قوي. يبقى افهم من كده ايه؟ افهم من كده ان انا لما اجي مثلا احول نمبر زي نمبر 9 هحوله للي هو عايزه تو هيكسا. حلو. 9 اسالك انت بقى، 9 from 0 to 9 ولا from 10 to 15؟ يلا قول. 9 from 0 to 9. حلو، يبقى هينزل زي ما هو. طيب 10 بالديسمال هنحولها تو هيكسا، هنعمل ايه؟ هنسال نفسنا from 0 to 9 ولا from 10 to 15؟ from 10 to 15 يا هندسه انا هحفظهم؟ لا، هنكتبهم بالترتيب. اكتب الليترز بالترتيب A B C D E F، وابدأ من 10 from 15 10 11 12 13 14.
حلو، دي 10 يبقى تكتب ايه؟ ايه، يبقى 9 ايه. كده انت حولت النمبر. خلاص خلصت المسألة. ناخد مسألة تانية؟ تعالى ناخد مسألة تانية. صلي على سيدنا النبي. دي العكس، بس تعالى ناخد مسألة تانية. مثلا مسألة زي دي. ماشي، يلا الستبس اللي مشينا عليها. أول ستيب الفاصل، يلا بينا. 4 بيتس 4 بيتس. يلا اكتب 1 0 0 1 هنا 1 1 0 1. حلو قوي. يلا تاني خطوة تو ديسم، يعني تو ديسمال، ممكن نكتبها كده اهو عشان بس المكان. تو ديسمال، يلا بينا. عشان احول لديسمال اعمل ايه؟ اكتب 1 2 4 8. يلا هنا كمان 1 2 4 8. اتكلم معايا بقى بالله عليك، والنبي يا شيخ لا تتكلم معايا. اللي معاه 1 معانا، اللي معاه 0 مش معانا. تعال نجيب لون تاني. يبقى اللي معاه 1 معانا، واللي معاه 0 مش معانا. اللي معاه 0 مش معانا، اللي معاه 1 معانا. اللي معانا بنعمل ايه؟ تجمعوا 1 و 8 9. يلا هنا نفس النظام. اللي معاه 1 معانا، اللي معاه 1 معانا، اللي معاه 0 مش معانا، اللي معاه 1 معانا. 1 و 2 11. حلو. تالت ستيب اللي عايز، صح ولا ايه؟ صح. هنا للهكس، عشان نحول الهكس نعمل ايه؟ نسأل نفسنا الأول from 0 to 9 فتتكتب numbers، ولا from 10 to F فتتكتب letter. حلو. ال 9 from 0 to 9 فتتكتب نمبر عادي. حلو، تتكتب 9. قشطة، مفيش مشكلة. 11 from 10 to 15. ايه اف دي؟ 15. حلو. طب هنضطر نعمل ايه؟ نعمل الجدول A B C D E F. انا حافظهم وربنا ابدا. بكتب from A to F عادي. بعد كده from 10 to 15. حلو. يلا نفس الموضوع. 10 11 12 13 14 15. حلو الكلام. طب يلا 11 بكام؟ ببي. يبقى الرقم بي 9 ال 16. بس كده. سهلة؟ يا رب تكون سهلة. يا رب تكون فهمتها. لو فهمتها هينزل قول في الكومنتات ان انت فهمتها. ماشي. يلا بقى from hexadecimal to binary. from hexadecimal to binary. وربنا في الليسون الواحد بديك ستيبس بتبقى هي. ازاي يا هندسة؟ أول حاجة فاصل. يلا. دول 2 بت، يعني رقمين 2. افصلهم يا قلبي. ده لوحده وده لوحده. 4 ايه؟ هندسة تاني ستيب والنبي فكرني بيها. 2 ديسمال. هي هي هندسة. هي يبقى أول حاجة اوفست، تاني حاجة تو ديسمال. أول حاجة اوفست، تاني حاجة تو ديسمال. يلا بينا. 4 بالديسمال تبقى إيه؟ هندسة ما هي كده ديسمال. لا دي هيكسا. فتسأل نفسك from 0 to 9 بتتكتب نمبر زي ما هي. from 10 to 15 بتتكتب ليتر. حلو قوي. 4 بتتكتب نمبر زي ما هي فهتنزل 4 عشان من الزيرو تو 9. حلو. الاي ما دام حرف يبقى from 10 to 15 فهنكتب الجدول A B C D E F. انا متهيألي زهقت انت من الموضوع ده. الاي بكام؟ ب 10. حلو. فهننزل باصلها ب 10 كده. حولنا الديسم. طب عشان نحول هو عايز يحول لايه؟ للباينري، يعني تاني ستيب تو ديسمال. يبقى تالت حاجه اللي عايزها. ايه ده؟ نفس الخطوات والله طبقتهم هيحلوا معاك اي مساله. ولو عندك اي حد في حسابات ومعلومات امسكه وعلمها له. حلو الكلام.
يلا بينا. تو باينري اعمل ايه؟ اكتب له 4 ارقام 1 2 4 8 1 2 4 8 ماشي. من الارقام هنا هات الاربعه. الاربعه يا هندسه اختارها، اللي ما اخترتوش تحط تحته ايه؟ 0 يا هندسه. من الارقام هنا هات لي ارقام مجموعه 10 كام؟ 8 و2. اللي ما اخترتوش حط تحته 0. خلصت؟ ماشي. هنعمل ايه بعد كده يا هندسه؟ كده خلصت المساله يا حبيبي. ازاي يا هندسه؟ كده خلصت والله. هات الرقمين والزقهم في بعض 0 0 1 0 0 1 0 1. انا اسف كده تم التحويل. ناخد مسألة كمان؟ تعالى ناخد B5. اتكلم معايا بقى. دي من الهكساديسمال حولها لي لو انت راجل وانت راجله تو باينري. صلي على سيدنا النبي. وقف الفيديو وحلها. شوف هتحلها ازاي. لو في ستيب وقفت معاك ارجع للفيديو. انا كاني شفتك وقفت الفيديو شغلته وبتراجع معايا الحل اللي انت حليته. يا رب تبقى حليت صح. اول ستيب هفصل. يلا بينا. الفايف لوحدها والبي لوحدها. تاني ستيب تو ديسمال. يلا بينا. هي الفايف from 0 to 9 فهتتكتب نمبر بي ليتر يبقى من 10 to 15. يبقى هنكتب الجدول بتاعنا A B C D E F. ال A equal 10 ال B 11 ال C 12 ال D 13. هو عايز ايه؟ B. هي ال B بكام؟ 11. يلا نكتب 11. عملنا تاني خطوة. تالت خطوة اللي عايزها. هو عايز ايه؟ هو عايز تو باينري. ماشي. عشان احول لباينري بكتب الاربع ارقام 1 2 4 8 1 2 4 8. هات لي ارقام من هنا ادوني 5. 1 و4 هندسه. ماشي اختارهم. اللي اختارهم احط تحتهم 1 واللي ما اخترتوش احط تحته 0. اللي ما اخترتوش احط تحته 0. يا ولد يا لعيب. 11. هات لي ارقام من هنا ادوني 11. هندسه 8 و2 و1 صح. 8 و2 10 10 1 11. حلو الكلام. 4 اخترتها لا يبقى تحتها 0. اعمل ايه يا هندسه؟ الزق الارقام في بعض. يبقى 1 0 1 0 1 1 0 1. كده الرقم ده بقى باينري وتم التحويل. اللهم لك الحمد. وها هنا قد انتهينا. اللهم لك الحمد. قبل ما تقفل عاملين مسابقه جامده قوي على جروب الفيسبوك. حلو. طيب جروب الفيسبوك ده اسمه ايه يا هندسه؟ اسمه طلاب مستر كمال المراكبي. اسمه جروب طلاب مستر كمال المراكبي. طيب ايه المسابقه؟ هو افضل ملخص للمحاضره هيتعمل كده بخط الايد تنزله، وبعد ما تنزله يا باشا انا نقي احلى واحد. اقوم داخل في الكومنتات قايل لك بقول لك ايه؟ ابعت لي برايفت. ابعت لي رقمك برايفت. ليه يا هندسه؟ عشان هبعت لك مبلغ كده مادي. مبلغ مادي ايه؟ مبلغ مالي كده على الانستا بي. حلو. طبعا مش هبعت لك مليون جنيه يعني احسن تفتكر ان انت هتعمل ملخص وهتاخد مني فلوس تجيب عربيه. ها؟ طيب بعد كده عندنا هوم ورك النهارده. اول حاجه ملخص السبوره. تاني حاجه حل جميع الاسئله في المحاضره. يعني انت كده كده هتعمل ملخص عملته بقى بشكل نضيف وحلو كده كده هتعمله. نزله على الجروب. حل جميع الاسئله في المحاضره. بعد كده حل كويز سريع على المنصه. قشطه. ولو ما سجلش على المنصه خش سجل على المنصه. هتلاقي الاشتراكات دلوقتي اتفتحت. حضرتك حابب تنضم لينا تقدر تنضم لينا. طب مذبذب مشتت عندك اي سؤال؟ انا عامل فيديو تفاصيل جامد جدا هينزل باذن الله وهيوصل لك ان شاء الله طالما انت حضرتك متابعنا. اتفرج على فيديو التفاصيل دوت باذن الله هيرد على كل اسئلتك ان شاء الله. وكان معاكم اخوكم المهندس كمال المراكبي. بحبكم في الله. سلام.